صلاح، بغيت نسولك. سولي. صح، ديك الهضرة اللي قلتي لل coach ديالك، ما كتبغينيش؟ لا، ما كنبغيكش تعصبي، راه ما كملتش الجمله. ماشي انا بغيني ولا ما تبغينيش، الدنيا هانيه، حق الله الدنيا هانيه. وقت ما جا الحب ينفع صلاح. هاد تعتبر راسك انا وياك باقيين في مرحلة التعارف. انت انا راه وصلت معاك لمرحلة الياس. لا لا يا صلاح، لن نيأس ولن نستسلم، سوف نخلص الحب من كل الحبوب. قول لي يا صلاح، بغيت نسولك. دابا نتايا واخدني على حب ولا واخدني على زيني ولا على جمالي ولا على اخلاقي؟ انا ساعة واخدك على قد عقلك. c'est mignon. شي صلاح، واخا ما كتقولش ليا كنبغيك، راه عارفه راسي انا هي الاقرب الى قلبك. بغيتي تقولي العقرب الى قلبي. يا كدلو، وانا اللي حياتي كاملة كنبغيك من نيتي، من ايامات كان البحر الميت حي، وانت هاد الاحساس عندك حلف لحية. انت شفاها الا قلتي لي كنبغيك؟ اش فيها كلمة احبك؟ راه كترد الروح. لا، هو كترد الهضره. انت راه ما جربتيش الاحساس ديال يوصلك message من البنكه فيه راه دازوا لك شي فلوس لل compte، وماشي غترجع لك الروح، يرجع لك حتى الصرف. هما صحاب الكريدي جاو يديو لك الصرف اللي رجعوه لك. يلا لقى. زيدي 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 زيدي، شوفي في الارض، زيدي، ما تشوفيش، ما تسوقيش لهم، ما تسوقيش لهم. واش حنا مركبين الزجاج fumé؟ ما بناش لك ولا شنو؟ يلا ودوي مع الناس. وانت ماني بواحد اللي سميتو صلاح، تمشي وسكتي. راه ما بغيناش نسميوك ونزيدو نشوهوك البشر. تدوي مع الناس، واللي كيتسالك شي ريال عطية ليه وواجه مشاكلك بوقاحه. انت الواقع راه يجي يوقفوا لي في الدرب. واش انا مواطن ضعيف بسيط، ما عنديش، ما نعيش ما ناكلش؟ وتاكل الناس رزقهم. انا ما واكلهمش، انا طلبت تسهيلات وهما رافضين، وحنا في مفاوضات. تمشي سكتي، ما بقينا عارفين واش المعيشة اللي غالية ولا حنا اللي رخاص. زيدي. وراه على بحالك ما بقيتش باغي ندير الكريدي. ملي كتبغيو السلعة كنسهلها عليكم، وملي نبغي رزقي علاش كتصعبوها عليا؟ علاش؟ وجاوب الناس، ما تخليش لهم في. وانت ما نخليش ليهم في؟ الناس راه كتضل تصور في الفيديوهات على قبل هاد les vues. زيدي. واش نقطعوا الماء والضوء سي صلاح؟ ودابا راه كاع سميتك. وتيقولوا كنيتي، واش انا بوحدي اللي سميتي صلاح؟ زيدي. وزعر. سمعتي الزعر؟ وجاوبهم الزمر قبل ما يقولوا لك حتى النمرة ديال la carte nationale géographie. سيرها في حالاتك، والله ما عرفتك واش معايا ولا معاهم. ها انا مع الحق عبد الحق، و bon courage mon mariage. انا في هذا الشيء انا واحد الانسانة حازمة راسها.